شلون تأمنون انه هاي المعلومات اللي قدمت بالكيمياوي ثابتة عند العراقيين وراح يصبح من هذا الأكيوس عندما يريد أن يثير مشكلة بالكيمياوي قاعدة يستند عليها في أن البيولوجي حسن بال93 ومرة ثانية العراقيين لما صار ضغط عليهم قدموا معلومات جديدة. إذا ما يمنع يعني راح تكون قاعدة يسهل على المستمع تصديقها عندما يثير أكيوس أي حالة جديدة بشأن كل البرامج اللي وقت عنده مساحة المناورة فيه. هم نسمع من هذا. سيدي الآن الحقيقة موقفنا بالبرامج وضعنا خطة دفاع بوقت سيادتك في الصورة كاملة، وكانت عندنا ثقة بنسبة نجاحها 70% و500 تعتمد على الفقرات، والحقيقة دافعنا عليها. بس الآن سيدي جهد متفرغ لموضوع البيولوجي. الآن اللجنة الخاصة كل جهدها الآن مركزة على البيولوجي، زائد الوقت مرور الوقت، فسمح لها أنه حتى بهاي الفترة البضعة أسابيع تحصل معلومات وتدقق معلومات. يعني احنا القصة مالنا يعني مو حقيقي من تحسب البيولوجي هم تتفرغ على موضوع آخر. لا سيدي، مو هذاك عفوا لا تسمح لي أقول هذاك بيئة أرضية، ما بقى أرضية بالصواريخ والكيمياوي ذات يعني قيمة. بالبيولوجي أرضية عنده، ويعني مثل سيدي واحد يشك بي ونركز عليه الأجهزة الأمنية، وجاد مرور الوقت نعرف كل شيء عنه. فهو بهذا بس اذا واحد ما عنده شيء مثلا او ما عنده شيء خليه يركز كل الجهد ما يطلع بنتيجه. ففي البيولوجي هو صارت عنده الان ارضيه قويه ضدنا حقيقه. والان سيدي المال بيولوجي اصبح موضوع متبنى من اعضاء المجتمع. يعني انا يؤسفني ان اقول هذا الموضوع احنا المسؤولين عنه. يعني احنا ردنا نجحنا ببعض الفقرات، من رحنا روسيا اقنعنا الروس بحسابات يعني مبتكره. شلون ليش طلبنا الكميه؟ كل وسائل الروس من تظهرون معلومات جديده. اي نعم سيدي، اجاوب عليها سيدي. الله يخليك، الله يحفظك سيدي. فسيدي انا شو اقول؟ بوجود القصه مالنا الان ماكو امل في ان ننزع الورقه الفنيه لتطبيق الفقره 22. يعني هذه الاعضاء المسلمين بالاجماع طابقين وهي يعكس في هذا الموضوع. في ان نرجع على الموضوع، الصعوبات اللي تفضل بها سيادتك سيدي يعني بدون مبالغه تاكل بينا ليل ونهار. يعني زعجتنا وقلقتنا، وحتى يعني توخرنا عن شغلنا الرئيسي ربما. هذا الموضوع سيدي يعني مثل كلفه وتاثير، خساره اكو احتمال نطلع بنتيجه ايجابيه بنسبه عاليه لا باس بها، يجوز 700 800 نقعد لازم سيدي ويا سيادتك ربما ونقعد نحسبها ونضبطها ان شاء الله. بس سيدي بدون ان نسوي هذه الاحتمال صفر في ان نطلع باي نتيجه في الفقره 22. هاي سيدي احب ان اقول. نعم. سيدي لو فريق عامر اثار نقطة على مناقشة 10 نيسان في مجلس الامن والاسئلة اللي انطيناها لاعضاء المجلس وما اثاروها، لو افترضنا جدلا نظريا انه ماكو ملف بيولوجي بالقصة كلها، يعني بشغل اكيوس ماكو ملف بيولوجي، واكيوس قدم تقريره حول الصواريخ الكيمياوي والرقابة، والوكالة الدولية للطاقة قدمت تقريرها حول الجانب النووي. أنا هم مرة ثانية أقول نادرا ما أستخدم كلمة متأكد 99.19% في هذا التقرير كانوا الفرنسيين والروس يطرحون مشروع. ليش ما نوقش تقرير أكيوس بدقة؟ وليش ما طرحت الأسئلة؟ السببين: واحد سوء حظ انه يوم 10 و11 في مجلس الامن كان اكو جدول عمل كثيف جدا، يعني من اجتمعوا الصبح حتى يسمعون تقرير اكيوس مقصود. لا سيدي، هو العمل انا قلت لكم المره الماضيه العمل في مجلس الامن هلقى صاير كثير، بحيث احيانا ما يعطى وقت كافي لبعض الملفات. لكن لما يكون اكو تصميم لاعطاء وقت كافي يقدرون، يعني الفرنسيين والروس والصينيين يقولوا له الاسبوع القادم.
جاء كيوس قدم تقريره، قالوا استمعنا باكر نناقشه. ثاني يوم المناقشة ايضا كانت قصيرة. الجانب الاخر اللي شوش على تقرير اكيوس هو المشروع القرار اللي كان نفس الوقت ده يتناقش. الثالث الاحباط اللي وهو الاهم الاحباط الذي اصاب روسيا وفرنسا من الملف البيولوجي، لان شافوا اكو فجوة كبيرة ما يقدروا يقاتلون بوجودها. لهذا السبب ما اثاروا الاسئلة. اذا يذكر فريق عامر اسئلة مماثلة قدمناها لهم في مرات سابقة اثاروها، يعني في آذار، في كانون الثاني، في السابق احنا دائما كنا نسوي لهم تثقيف ونقول لهم اسألوا الأكيوس هذا السؤال وذاك السؤال، مو بالضبط يسألوه كما نص نكتب احنا، لكن يسألوه ويحاصروا الأكيوس بالأسئلة ويضطر يجاوب. وجود ثغرة كبيرة اللي هي البيولوجي خلت الروس والفرنسيين يقول لك ماكو داعي هذه الأسئلة، يجي وقت أنه هل بقى شيء يهدد الأمن والاستقرار؟ أكو شيء ما دام في ثغرة كبيرة هذا السؤال يعتبره الفرنسي غير وارد. حل الثغرة الكبيرة ينطرح السؤال. لهذا أقول لو لم يكن هناك ملف بيولوجي كل ما تبقى في الملفات السابقة من نقاط أثار أكيوس ما كان راح تشكل عائق جوهري. اكو شيء سيدي سيادتك تعرفوا عن بعد ونعرفوا كلنا ايضا، وبإجابة على السؤال انه هل يجي بعد 6 اشهر 3 اشهر يثير شيء على الكيمياوي على الصواريخ على سيدي. احنا من عام 93 من تموز 93 لما صدر توجيه القيادة بالعمل الفني ويا اكيوس واللجان الفنية، ترى الجماعة يعني اشتغلوا شغل كافر فعلا، يعني اصفوه بهذه الصفة. ما خلى اكيوس لا شاردة ولا واردة ولا كذبة ولا معلومة حقيقية الا طرحها وناقشوها وياه وحلوها. فاذا مثل ما دا يقول كخلاصة الفريق عامر، هامشوا بالمناورة في اختراع الذرائع، في تقديم قضايا جديدة في الملفات الثلاثة، اصبح شبه معدوم. ما عنده شيء بعد يصير. هسه الصواريخ كم فريق اجا يفتش على الصواريخ؟ ب 93 جوي شهر كامل جابوا طيار 100 واحد قعدوا شهر كامل بالصحراء الغربية يدورون على صواريخ بناء على معلومات من البنتاغون، ما حصلوا غير الجرابيع شهر كامل. وردوا مرة ثانية وجاء سميدوفيش وقال دخل اكو مدرسة هنا بالمطار، هم صارت لنا مشكلة عبالنا جايين على المقرات الرئاسية، قال والله اكو صواريخ بهذه المدرسة، ودخلوا وما لقوا وحفروا وراحوا ونبشوا. ايش يريد يقول هسه؟ يقول بعد اكو 20 صاروخ، لانه 100 مرة سواها. البيولوجي سيدي بعده ملف مفتوح، ما صارت بيه كل هاي الشغلات. بيولوجي جوي هم بال 91 92 فحصوا المواقف، الحكم والسلمان، اخذوا مسوحات ما لقوا كل شيء، وجو مرة ثانية اخذوا مسوحات وما لقوا. هسه انفتح كل عينهم على البيولوجي. الروس والفرنسيين وعدد من اعضاء مجلس الامن ومنهم الالمان لان راحوا الفريق عامر، الدكتور رياض القيسي راحوا وشافوا الالمان. هل اثاروا الالمان وياكم اسئلة خطيرة ذات طبيعة خطيرة على الصواريخ، على الكيمياوي، على النووي، مع ان هم الالمان داخلين بعمل اللجنة الخاصة بالعمق؟ يعني ثاني جهد بعد الجهد الامريكي سيدي في اللجنة الخاصة هو جهد الماني. معروفة ان هذه الملفات قاربت على الحسم.
لا انا ما اريد اقول والله نثق باكيوس وما نثق باكيوس. النقطة اللي اشار اليها الرفيق الصحار انه قواعد اللعبة لما لعبناها وكلفتنا غاليا، يعني قواعد اللعبة كانت تعني عمل من تموز 93 6 اشهر عام 93 12 شهر عام 94 هاي 18 شهر و4 اشهر من عام 95 22 شهر. كل الفنيين وكل العلماء وكل الاداريين باللجنة الخاصة بالاضافة الى الجهد الدبلوماسي اللي يعاونهم وصلوا لها النتيجة. يعني مو ما صار شغل حتى نقول يجي هو مرة ثانية يجي يفتح ثورة. صار شغل كثيف ودقيق وصار معروف ايضا، معروف لاعضاء مجلس الامن المنصفين. لذلك انا قلت اذا حلينا مسألة البيولوجي، اذا خلينا نحطها هذا ايش كثر تطول شلون تعامل، اذا حليناها الفرنسيين والروس يقدمون مشروع على الطاولة، ومشروعهم طبعا سيناقش من قبل الامريكان، يقول لك هنا اكو نقطة وهناك اكو نقطة، ذاك الوقت تبدي المناقشات الجدية. هذه المناقشات الجدية الفريق عامر قال شيء انا ما اتفق وياه، قال فرنسا هي اكيوس. نعم في البيولوجي فرنسا هي اكيوس، بس خلي مرة ثانية نطلع من ارشيف الخارجية خطاب السفير الفرنسي في كانون الثاني في مجلس الامن. ماذا قال؟ قال ان البحث عن الكمال امر غير واقعي، لا يمكن الوصول الى نقطة 100% في كل مجال. ان المهمة الاساسية لاكيوس للجنة الخاصة هي ان لا يبقى لدى العراق من الاسلحة المحظورة ما يمكن ان يشكل تهديدا للامن والاستقرار في المنطقة. هذا برنامج سيدي، هذه هي وجهة نظر فرنسا. وجهة نظر اكيوس تختلف هنا. اكيوس يريد يصل الى حالة 100%. هو رغبته بدفع من امريكا ولجبنه شخصيا، هو كشخص جبان مو من الشخصيات الدولية اللي يقول قف لهنا انا مقتنع. بهذا السبب من اسأله عن سؤال يجاوبني، يروح هناك يناوب بالسؤال. لكن هو للآن موضع على ما يقول البغدادي على المنجنة من قبل الروس والفرنسيين، لسبب انه اكو ثغرة كبيرة في المجال البحري، ثغرة كبيرة. انا ايد انه اللي قال الرفيق وزير الخارجية انه احنا قواعد اللعبة لعبناها، دفعنا ثمن سيدي، دفعنا الثمن. يعني احنا دفعنا ثمن بالعام 91 دمرت اسلحتنا، كل البرنامج النووي احنا دمرنا وهم دمروا، والصواريخ دمرناها بايدنا وبايدهم، المعامل الرئيسية دمرت. يعني ما بقى من قواعد اللعبة الان الا الشيء القليل. مو من مصلحتنا انه الان نخرج من قواعد اللعبة، لانه هذا الخروج عن قواعد اللعبة كان لازم يتم في وقت احنا ما قدمنا هذه التضحيات، ما اشتغلنا هالقد شغل كثيف فني وسياسي ودبلوماسي، وصار عندنا هالمستوى من التفهم الدولي. وقت على هاي الاشياء الصغيرة موضوع البيولوجي خلي الرفاق ينطونا بجلسة فنية دقيقة شو اللي كان موجود وشو توقعوا من زمن لإنهاء. انت سيادتك انتهت سنة عام 95 سألت بسؤالك سؤال. نعم. انا حسب الاستطلاعات الاولية للدراسة قبل ما نجي يم سيادتك، من جينا اني وفريق حسين والفريق عامر، ما اعتقد انه هذا الملف اذا ما دخلنا به راح يستغرق فترة طويلة جدا، ما يستغرق فترة طويلة جدا، راح يصير به معركة سياسية، مو راح ما يصير.
الامريكان والانجليز خلي ما ننسى سيبقون يستغلون اي نقطة، يستغلون حقوق الانسان، يستغلون ذرة بيولوجي تبقى، بس الاخرين هل عندهم نفس المنظار؟ لا، الاخرين مو هذا المنظار. الاخرين مقتنعين. انا اقول لك الان اذا تقعد ويا وزير خارجية فرنسا هو مقتنع، يقول العراق ما بقى عنده شيء يعني ممكن يعيق تطبيق الفقرة 22. بس اخي محلها، يعني عندك مشكلة واقفة قدامك حلها. ليش ما قبلوا الفنيين يقابلون فريق عامر في نيويورك؟ لأن الفنيين الفرنسيين والروس أيدوا اللجنة الخاصة باستنتاجاتها حول الملف البيولوجي. شو راح يقولون فريق عامر؟ راح يقولون انه الغواء ومدري ايش وشالوها وهاي وزعناها للمستشفيات، راح يقولوا له شكرا احنا ما مقتنعين. فتهزموا مني. ولا قبل ما كانوا يلتقون وياك يا كتاب انت لا يعني السفراء، يعني السفير هو لما السفير يقابلك ليش الفني ما يقابلك؟ السفير الفرنسي انا مثل ما حكيت للرفاق، شو وقت ما اريد انتز عليه يجيني، انا شو وقت ما انتز عليه يجيني، ويطلع من اجتماع مجلس الامن ويجيني. كل مرة اللي طلبتوا يشوفوكم، بس هم ما مقتنعين بحكيكم. صحيح ما مقتنعين. وقبل ما نروح لنيويورك دزوا لنا مذكرة عن طريق الأردن، ودزوا على أحمد العزاوي وحكوا له هي عدل. قال له أخي ترى يعني القصة مالتكم ما ماشية، فأنت تريد تروح مرة ثانية تعيد لهم القصة ما استمحوا منك. ولا هم الناس كانوا يستمعون منا، ولما شرحنا لهم القضايا الأخرى اللي أثارها إكيوس، مثلا التشكيكات الأمريكية بالصواريخ، الروس ما عاونونا بها، ما عاونونا، قلنا لهم انه هذا حكيكم مال واساس، والبيانات العراقية صحيحة، لأنه هي فعلا صحيحة وصار عليها الشهود وكذا. بس هذه القصة ما مقتنعين بها. يقول لك انتم عندكم شيء روحوا خذوه وبعدين تعالوا علينا اخذوا من عندنا كل الدعم اللي تريدوا. شكرا سيدي ما كنت اريد احكي بهالوضوح لولا اثارة سيادتك وتوضيح وكلام الاستاذ طارق انه احنا انتجنا سلاح بيولوجي. ما وضحنا كل اللي عندنا يقدرون ان يثيرون علينا في موضوع الصواريخ الان او بعد سنة او بعد سنتين. 3 مواضيع في موضوع الصواريخ هي غير مالنا، واحدة منهن المكان، واثنين هم غير عارفين شغلنا في موضوع الصواريخ. سيدي هذا شغلي وانا اعرفه تماما وبديت به من وقت، وليس سهل، المواضيع اخطر من اللي هم عارفوه بكثير، وسيدي اشرح لسيادتك في وقت. في موضوع الكيمياوي سيدي اللي نتصور انه هم ما ثاري ونتصور ان البيولوجي هو المشكلة الوحيدة، لا سيدي. فالصواريخ انا اعتقد هم عندهم معلومات تفصيلية، اذا ارادوا يثيروها مثل ما قلت، لان احنا ما كملنا. بالكيمياء سيدي عندهم مشكلة اكبر من البيولوجي بكثير، اكبر من البيولوجي، لا بالنوع الاسلحة ولا بحجم المواد اللي استوردناها ولا بحجم المنتج اللي قلنا لهم اياه ولا بحجم الاستخدام. كله ما كان صحيح وكلهم ما عارفين. احنا ما قلنا احنا استخدمنا على ايران، وما قلنا احنا حجم الاسلحة الكيميائية اللي انتجناها هو هذا، وما قلنا نوع الاسلحة الكيميائية، وما قلنا المواد المستوردة على حقيقتها. اذا سيدي اذا ارادوا يثيرون مشاكل، يعني اشوف انه هسه احنا حجتنا انه هو البيولوجي يحل كل شيء، لا سيدي. يعني انا اختلف، ولا بد ان اكون صريح امام سيادتك، اختلف اختلاف جوهري في هذا الموضوع. هم يريدون فقرة بعد فقرة للوقت، ما يريدوا يصيرون كلهم علينا واحنا ما اعلنا. وسيدي راح ارجع، هل احنا احسن نعلن او هل احسن نبقى؟ بالنووي سيدي، بالبيولوجي ايضا سيدي احنا مختلفين وياهم، ليس ال 17 طن، لا، اختلاف عندنا جوهري معروف في نفسنا نعرف.
انا سيدي هاي الشغله كلها، واحنا عندنا فرق بعضها يشتغلون فرقه تشتغل بنفس الاتجاه وفرقه اخرى لا تعلم. فشلون ما يعرفون اذا ارادوا؟ واكو مسببات المعرفه، مواد احنا مستوردينها من امريكا بحجمها ومستوردين من اوروبا بحجمها واعلمنا مو حجمها. اذا سيدي من يريد يصير مشكله لابد ان ننتبه انه هو يريد يصير، هو يريد يسوي صله وعلاقه جديده سكت؟ لا، انا سيدي هنا اختلف. النووي سيدي احنا نقول كشفنا كل شيء، لا، احنا ايضا بالنووي عندنا مشاكل غير معلنه واعتقد هم عارفين، لان فرق عمل تعمل بعضها لا يعلم بها احد. هاي الفرقه مجموعه وذيك، وسيدي للاسف احكي بهالوضوح، لكن مع انه احنا كل شيء راح انتهى، ولكن في حقيقه انه هم عرفوا، لا سيدي ما عرفوا. مو كل الطرق، مو كل الوسائل، مو كل العلماء، مو كل الاماكن صراحه. نعم هناك نشاطات كشفت، ولا حتى سيدي هذا نكون احنا ويكون سيادتك على معرفه ليش يقول ان البيولوجي هو لا سيدي، البيولوجي شيء اقلهن، يعني للاسف اقول اتفهن مشكله. انا احكي وياهم سيادتك لان 17 طن هي زي دي مو مشكله، بس الالاف الاطنان هنا والاف الاطنان هناك وين راحت وشلون صنعت وشلون استخدمت؟ سيدي حقيقه هذا لازم نكون صريحين حتى سيدي القرار يجي قرار، مو نجي ننعصر بالبيولوجي وباكر يصير لنا صواريخ وباكر وراها نووي وباكر. الفرنسي سيدي اللي قال الاستاذ طريق صحيح، الاستاذ طارق صحيح، بس قال وراها كلام ناقشوا الفيكيوس، سوى الفيكيوس مو خوش ادمي في مجلس الامن، انت تقول هيك العراقيين ومنو ادراك ما سوى كذا وكذا وكذا؟ هو السفير الفرنسي في مجلس الامن نفسه. فسيدي مو اخذنا انه قال نوبل، فرنسيين سيدي لعب حقيقي لعب. سيدي ارجع على موضوع، هل انه احنا نكشف كل شيء؟ لو احنا نستمر في السكوت من سيدي الاجتماع اخذ هذا المنحى، لابد ان اقول من مصلحتنا ان لا نكشف، مو خوفا على اظهار التكنولوجيا اللي عندنا تمكنا منها فقط او اخفائها لعمل مرحلي مستقبلي، لا، بس سيدي اللعبه طولت وصار الان وضوح لدى كثير من مسؤولين الدول اللي تتعامل بشكل اجباري مع امريكا، بعضهم اصابوا انه هو باتجاه العراق او انه كافي او انه هذا بما معناها ما خلينا شيء. اي اثاره، اي اعتراف نقول احنا البيولوجي سوينا سلاح، هذا الزمن اللي ينهيش قد طيب سوينا سلاح هيك دخلناه كذا طلعناه انتجناه، طيب انتهت ال 17 طن. بس سيدي بالتصور ايش قد تنتهي هاي المشكله؟ وحدها حتى يعترفون انه طيب احنا اعترفنا، خلينا نترك كل مشاكلنا السابقه او كل عدم اعترافاتنا بالصواريخ بالنووي بالكيميائي، خلينا نتكلم بالبيولوجي. شقد سيدي هو الزمن اللي احنا نحتاجه، هذا سيدي احنا ناقشناه والدكتور عامل حقيقه حسب حسابات جيده. شقد نتصور احنا نطلع من هاي المشكله ونقول انتهينا ان العراق فعلا اعتراف وفعلا قدم. هو نفسه سيدي كشف على البيولوجي، كشف على مصنع الحكم، ما خلوا شيء ما فحصوا، واحنا قلنا لهم اياه ذكرناهم اياه، ما خلوا لا مفرغة هواء، لا انابيب المياه، لا تصريف المياه، لا الهواء، كل شيء فحصوا وخلق ملف البيولوجي واثير مجددا بقوه. النووي سيدي احنا عدد منهم انهزم خارج العراق، عدد منهم، وعدد منهم بعضهم يعرف تفاصيل عن عملنا، هذا في وقت سابق طلع الشمال يعني طلعوا. فهذا سيدي اذا هي المسألة حتى نكون بها بشكل لازم سيدي احنا نبقى. ليه سيدي نبقى؟ لان الوقت اللي يجعلنا نعترف بكل اللي عندنا، ترى سيدي الزمن يقدرون يصلوا 5 سنين ما يحلونه، يعني 5 سنين هو يدقق ويثبت ويطابق ويشوف الشركه الفلانيه ايش اخذت منها ووين استخدمته ووين، ويدخلنا بايران انتم استخدمتوا عليها نووي، وهذه قصه في رايي ايضا قصه راح يصيرها علينا اذا بقى اكيوس قوي، واذا بقى الموقف الامريكي قوي. اذا ضعف هذا سيدي كلهن يتلاشون، وحتى لو نصنع صواريخ ونصنع الممنوع انا اعتقد انا ذاك اذا تغير مواقف الدول. بس الى الان سيدي في قناعه نفسي اني
أول الدول لا روسيا بها تطور ولا فرنسا. فرنسا متأخرة جدا، يعني قد يكون موقف الروسي أفضل بكثير. التعاطف حكاها الفريق عامر أنهم ما يريدوا يردون. سيد الشركات الفرنسية الآن اللي نحن نتخاوض وياها على عقود ثمينة متنفرزة، أي مسألة احنا ما عجبنا، احنا زعلنا، أي موضوع يبدون به رغبة ولكن بشكل متنفرز. مو اليوم بدينا وياهم سيدي من الأيام الأولى بعد العدوان، بعد الغوغاء هم احنا سوينا ربط ويا الفرنسي، والى هذا اليوم ما شفنا تغير الفرنسيين شعره واحده ابدا، ولا اثق سيدي بهم حتى اكون امام سيادتك. الفرنسيين بوضعهم الحالي لا اثق بهم. ربما يحصل بعد الانتخابات تغير، ولكن بالوضع القائم والله سيدي عندي ابعد من الصين، رغم ان الصين ايضا بعيده. يظهرون في مجلس الامن مره نعم ومره لا. فهذه سيدي في قناعتي الشخصية أنهم أيضا صفحات، وربما في تنسيق مع أمريكا وفي تنسيق مع العالم. وفعلا سيدي احنا كل ما تظهر مشكلة نشوف وتظهر وجوه ونحل المشكلة ونحلها بأصعب من ما بدت. أي مشكلة ثارت محلنا سيدي مستوى أصعب من ما بدت يأخذ. إذا كانت اختلفنا على ماكينة هو يطلع منا أكثر من ماكينة. إذا سيدي نرجع على صفحات التعامل ويا اللجنة الخاصة ويا الكيوس ويا الوضع الدولي اللي هو سيدي وضع مو طبيعي. فسيدي الفرق بين انه احنا نعترف بالبيولوجي، خلينا نسأل الاختصاص. شقد نتصور انه هو خلص قفل هذا البيولوجي 17 طن شتري سويناها كذا سويناها، هذه كل التفاصيل اللي عندنا. شقد نتصور ينغلق هذا الملف؟ ترى سيدي ماكو سنة، ترى ما ينغلق بسنة بس البيولوجي. طيب غلقناها بسنة ووراها يقول هاي الصواريخ انتو اخوي هم طلعتوا صنعيين، هم طلعتوا جايبين، هم عندكم. احنا تظاهرنا بكثير من الامور قبلها، بس هل هي حقائق؟ انه قبلها حقائق وانغلقت الملفات وهي 5 مكاين او 11 مكاين في تحويلها؟ لا سيدي نكون صريحين امام سيادتك انه هو يقدر يثير علينا في كل المواضيع اللي احنا رغم الجهد اللي انحط من شبابنا، والله جهد، وراسم الفريق عامل والله سيدي جهد يعني من اصعب الامور، ولكن عنده هو شيء اذا اراد يثير على انت سيدي يثير. مشاكلنا سيدي في حل هذا حتى لو اعترفنا وحطينا، طالما ما اعترفنا سيدي هذا في راي تابر، لانه مو صحيح وما ممكن ان نقول هذا الكلام صحيح انه احنا نعترف وبس البيولوجي. لا، هو يقدر يثير علينا بانه المواد المشتريه من امريكا هو جوا يده كلها مواد للسلاح الكيميائي، عفوا للسلاح الكيميائي. ايش قال؟ هذه فقط. اكبر سيدي البيولوجي يجي سيدي صغير الحجم جدا امام هاي الفقره بانواع الاسلحه. هل احنا اعترفنا؟ لا ما اعترفنا، يعني مو قلنا هنا حاولنا بحث قلنا نعم، بس في حقيقه الامر سيدي هي لا يمكن. فوجودنا انه على وضعنا الحالي نقول هذا مو صحيح افضل سيدي من نقول صحيح، لانه الزمن اللي يفضل مشكله يقول انت ويا العراق هذا وقت طويل جدا. اكررها سيدي هذا متاسف، بس حقيقه الامر هذا. اشكرك سيدي. رفيق طه. سؤال سيادة الرئيس، سيادتك عرضت في قبل قليل ولكن أثير مرة أخرى بشكل آخر، لأن حضور الرفاق أكثر شيء هو الإجابة على استفسارات لاستكمال الصورة. أنا مع من يقول عندما نغير طريقتنا في التعامل هل أفضل أن يكون كل أعضاء مجلس الأمن ضدنا في هذا التغير أم يكون جزء منهم؟ بالتأكيد هذا وقت التنسيق. بالتأكيد مو من مصلحتنا أن من غير برنامجنا نشوف أن كل أعضاء المجلس موحدين ضدنا. يعني أنا في رأيي هذه جهد الإمكان نروح له. إذا كان عربون هذا هو شهر شهرين 3 يعني أشهر محدودة نستطيع أن نتحملها، ولكن
ماكو افق، ماكو زمن معروف، واحتمال يطول، وماكو ضمانة ان يكون هناك موقفين. يعني اغسل يدي من الموقف الامريكي والبريطاني، ما ناقشه يعني للنهاية. ماكو افق ان نحقق هذه الصورة في موضوع ان يكون هناك موقفين حتى في بحر ما تبقى من هذا العام، وهو ما تبقى من هذا العام طويل، هي نهايته طويل حقيقة. أنا في رأيي من الخطأ أن نضيع وقت حتى لو كان موقفنا ما مقنع، لأن على الأقل نكون واقفين على رجلنا عاد ما نريد نغير طريقة التعامل اللي موجود. أكو إمكانية ضغط، أكو إمكانية تأثير، أكو إمكانية، فإحنا ناخذ واقع الحال. اللعبة اللي سموها الإخوان لعبة واللي استمرينا بها 22 شهر، ما كثير هواية من يصير 24 ويصير 25. فناخذ واقع الحالي ونعتبر الملفات الأربعة منتهية، وأن هاي الصغيرة الدول ما توحد الدول ضدنا. يعني هل حتى لو اكو مثل حالية هي ما تخلي الدول الأخرى توقف. نرجع على البيولوجي بشكل واضح، الزمن حسب تعاملنا بالملفات الأخرى، لأن احنا سمعنا في خطاب أكيوس أن بالشكل اللي يشوفه الآن. فأنا رأيي يعني من قلت أيضا ذاك ذيش الجلسة لابد أن يعني نندفع أو ننتقل إلى طريقة أخرى في التعامل، مو مع أمريكا وإنما مع أصدقائنا أولا اللي سميناهم أصدقاء وهم ليسوا أصدقاء بمعنى الصداقة، وإنما فرزتهم أو فرزهم موضوع صراع المصالح على الساحة الدولية. مصالحهم أو الصراع بين مصالحهم ومصالح أمريكا وحلفاء أمريكا هي اللي فرزتهم بصيغة الوقوف إلى جانبنا بالطريقة اللي يقفوها الآن. فالآن هم مصالح كبيرة، يعني كل الدول اللي تقف ويانا دائمة العضوية وغير دائمة العضوية، وانت تحسب بشكل دقيق في إطار موازنة بين خسارتها وربحها في تصعيد الموقف المجابه لأمريكا أو تخفيضه. احنا لسه ما استثمرنا هذه الحالة، يعني ما خبينا ربعنا، شفنا لوين يوصلون نفسهم ويانا تجاه مصالحهم، يعني إلى أي حد يقفون ضد أمريكا دفاعا عن مصالحهم في قضية الحصار على العراق. ما خبيناهم، يعني نحسبهم، نتحاسب، نتعامل وياهم بنفس الحساسية اللي نتعامل بها مع أمريكا العدو الأساسي، العدو الأكبر. صار موقفهم ويانا صار وسيم، يعني من مدى صار التحول أكثر من سنة، تحول كبير في موقف فرنسا وروسيا والصين والدول الأخرى اللي معروفة اللي الآن هي في مجلس الأمن، البرازيل ونيجيريا وإندونيسيا وحتى الدول الأخرى اللي أشارها رشيد طارق، كل من موقع ألمانيا وإيطاليا. نبدي رأيي وياهم الآن ونخبرهم الكل، يعني بالتقاء مباشر وعلى مستوى، على أعلى مستوى نقدر نحقق وياهم. نقول لهم احنا انتهى، يعني وصلنا إلى قناعة مطلقة. شنو رأيكم انتم؟ حتى ما نسأل رأيكم شنو في هذا الموضوع اللي راح نقول لكم به. قناعتنا مطلقة أن أمريكا
سوف لن تقف عند حد تسلم به برفع الحصار عن العراق، لأن تريد رأس العراق، تريد تمسح العراق من الخارطة. هذه قناعة وصلناها ودلائلها 1 2 نشرح لهم مسيرتنا خلال ال5 سنوات ايش سوينا وش سوت امريكا وش قد عاونونا هم. فنقول لهم احنا بعد ما وقفنا الى الحد بعد ما نقدر نتعامل صح. اكو مشاكل بيننا وبين اكيوس، اكو مشاكل بيننا وبين مجلس الامن، لكن اللي انطيناه والموقف اللي وصلنا له الان وصل الى العظم بعد ما نقدر نتحمل. وشعبنا يرفض بالاجماع، رفض هذه السياسه سياستنا. فخلال فتره كذا شهر كذا يوم اذا ما يصير تحول جدي باتجاه التعامل الايجابي مع العراق في مجلس الامن، راح نتحلل من موقفنا تجاه مجلس الامن. اللي يصير خليه يصير، ما راح يصير علينا اكبر من الموجود، موجود باقي. اذا كان تتوصل القياده يعني في مناقشه معمقه، اولا نحن قناعتنا اعتقد غالبية أعضاء القيادة وغالبية يمكن المهتمين أو مو المهتمين، كل العراقيين مهتمين، غالبية العاملين في هذا الميدان، ميدان الصراع والعلاقة مع مجلس الأمن وشغلنا سياسيا ودبلوماسيا على هذا الموضوع. كل المسؤولين يشتغلون في هذا الميدان تأكدوا أن مسألة أمريكا وأكيوس، أمريكا وحاشية أمريكا حلفاء أمريكا سوف يستمرون بخلق المشاكل اللي يضعوها كدلائل فنية. ما راح يوم أمريكا راح يجي يوم أمريكا وتخلي اللعبة هذه تمشي على قواعدها الفنية الصف وتقول انتهى كل شيء عراق طبط. أمريكا قوتها مخابراتها، وإنجلترا قوتها مخابراتها، وبعد انفرادها في المجتمع الدولي وهيبتها خوف الكرة الأرضية من عندها، الروس يرجفون والدنيا كلها ترجف من عندها. الصين هذا العملاق اللي كان يخالف على الحق وعلى الباطل، يخالف ضد أمريكا. ما هو قضية تتخذ أمريكا إذا ما الصين ترفضها، لأن الصين ترجف من أمريكا. يعني ما راح تطلع أمريكا من بكل هالقوة هذه وكل هالسيطرة هذه، ما راح تطلع فقرات فنية تطرحها وتخبث بها على المجلس بهالطريقة هذه الهشة اللي يناقشون بها أعضاء المجلس. راح تظل تطلع تفاصيل كيميائي البيولوجي وتطلع بالكيمياء وتطلع بالصواريخ وتطلع غيرها وتطلع غيرها. وراح يجي يوم تقنع روسيا وتقنع الصين وتقنع فرنسا بضرورة ربط القرار الفلاني. أنا محضر القرارات سيدي أرقامها اللي يتحدث عن الشمال وعن الإنسانية وموضوع الشمال بالفقرة 22، وهذه قضية أساسية لأنه هذا النظام نظام مجرم ولا إنساني وده يدمر الإنسانية. وخلنا نجي نسوي الفقرة إذا صار إذا ما تحقق ورا 5 6 سنوات النوب أو 2 3 النوب انجبرت أمريكا على تطبيق 22 راح تحط هاي الفقرة وتقول لازم التوزيع بالفقرة فلوس هاي الفقرة توزع هالشكل. ويجون الروس والفرنسيين والله هذه قضية إنسانية ومشروعة وصحيح وما بيها شيء، يعني أنتم لازم تطبقون هذا القرار أو هذا الاتجاه. فالرأي لازال احنا يعني شعبنا بهذه المعنويات وبهذا الحالة النفسية الجيدة الآن قبل ما يعني تفلت الأمور من إيدينا، تفلت الأمور الجيدة
وتفلت الامور من ايدينا بالمعنى العميق يعني. تفلت الامور الجيده من ايدينا ونبدي انذاك نكرانين يعني هوشتنا ما تكون قويه. هي مو هوشه احنا شنو خمر نكون، احنا نريد نعبر عن الحق اللي هو الله وياه، ونعبر عن حريتنا اللي الله وياها، ونعبر عن حقوقنا الشخصية واللي الله وياها. نريد نعبر بموقف عن كل المبادئ اللي الله يأيدها، والله أقوى من أمريكا وأقوى من كل الكرة الأرضية. ولا احنا خمر نقول راح نجيش الجيوش ونروح نحارب أمريكا؟ لا، نرفض نلغي كل قراراتنا اللي التزمنا بها في مجلس الأمن، لكن نقول لهم لأصدقائنا نلتقي بالرؤوس ونقول لهم ترى احنا وصلنا الى هذا الحد من القناعات ومن الفهم ومن التصميم انه راح نتخذ هيك قرار اذا ظلت الامور تمشي في مجلس الامن بهذه الطريقه. ونريد منكم انتم اصدقائنا وهذا حق مشروع وانتم في قاعده نفسكم تفهمون، ولكن الاعتبارات السياسة الدولية والاعتبارات العلاقة مع أمريكا والاعتبارات أنه تصورون العراق يظل ينزف عند قدرة للنزف 2-3 سنين بهالطريقة هذه. يلا رفع عنا الحصار. يعني ماذا تهتمون بهذا الموضوع اهتمام كبير. نريد منكم موقف جدي وفاعل بهذا الاتجاه، ونريد منكم تأييد لموقفنا هذا. وش يقولون خرجوا الفرنسيين يقولون كذا والصينيين يقولون كذا، ولكل دول العالم اللي نقدر نصلها، وللجبهة العربية لكل الدول اللي نقدر نصلها، نبدي من الأردن ونحن طالعين لمصر إلى الإمارات العربية إلى قطر إلى بس السعودية كيف ما نقولهم.